السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا أهلا بيكم. النهاردة معادنا مع عمل مفرش دائري. مفرش سهل جدا. المفرش رقيق وشيك جدا. أنا استخدمت فيه خيط إليس ديفا. بالنسبة للخيوط المستخدمة في المفارش، طبعا الاختيار الأول للخيوط القطن. وكمان ممكن تستخدمي خيط الصياد اللي هو النايلون. بلمعته بيدي نتيجة هايلة جدا في المفارش، وبتعيش المفارش اللي من خيط الصياد بتعيش. المفارش اللي بخيط إليس ديفا بتحتاج رعاية. انك انتي يعني تتبعي تعليمات الغسيل. الغسيل يدوي، ما فيش عصر، النشر بطريقة أفقية. كده هتحافظي على المفرش الديفا ويعيش معاكي فترة طويلة. قبل ما نشوف طريقة العمل، لو أول مرة تشوفيني ياريت تشتركي في القناة، ده يسعدني جدا، وتفعلي زر الجرس وتختاري الكل أو أول علشان يوصلك إشعار بكل جديد. وإن شاء الله أستنى تطبيقاتكم على جروب الكروشيه عشق مع مدام علا على الفيسبوك، وكمان تطبيقات زينة رمضان الفيديو اللي فات. ولو الفيديو عجبك في الآخر، ياريت ما تنسيش لايك للفيديو. ويلا نشوف مع بعض طريقة العمل ونقول بسم الله. أنا هنا هستخدم خيط إليس ديفا. كود اللون اللي أنا هستخدمه اللي هو البيج ده. كود اللون 368. الخيط بيرشح لي مقاس إبرة من مقاس 1 ل3. أنا هنا هستخدم خيط هستخدم إبرة مقاس 2. نقول بسم الله. هعمل الأول دايرة سحرية بالشكل ده، أصغرها شوية أهي. هعمل 3 سلسلة، ودول هعتبرهم عمود. هاخد لفة على الإبرة وهعمل عمود، بس مش هقفله للآخر، يعني هطلع من لفتين واسيب معايا لفة على الإبرة. هاخد لفة تانية وهنزل أعمل عمود، مش هقفله للآخر برضو، وهخلي منه لفة على الإبرة، وبعدين هقفلهم مع بعض. دي اسمها غرزة الكلاستر. هعمل 9 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هاخد لفة على الإبرة وهنزل جوه الدايرة السحرية، برضو هعمل غرزة كلاستر ثلاثية، اللي هي هعمل 3 عواميد ومش هقفلهم للآخر. سيب من كل عمود لفة على الإبرة. ادي 1، ادي التاني، تاني عمود وسايبة منه لفة على الإبرة. التالت اطلع من لفتين واسيب لفة على الإبرة، وبعدين هخرج منهم مرة واحدة. ابقى انا كده عملت غرزة الكلاستر التانية. هعمل 9 سلسلة، 3 4 5 6 7 8 9. هاخد لفة على الإبرة، هعمل غرزة كلاستر تانية ثلاثية، يعني هعمل 3 عواميد واسيب من كل عمود لفة على الإبرة اهو بالشكل ده، واقفلهم مرة واحدة. هكمل السطر ده بالشكل ده، يعني هعمل غرزة كلاستر ثلاثية، 3 عواميد، يعني 3 عواميد هسيب من كل عمود لفة على الإبرة وبعدين أخرج منهم مرة واحدة، وبعدين هعمل 9 سلسلة. هشتغل كده بقية السطر لحد ما يبقى عندي 8 غرز كلاستر. نكمل السطر ونشوف هنطلع السطر التاني ازاي. خلصت السطر، نهايته 9 سلاسل. هقفل الأول الدايرة السحرية بتاعتي. هشد الخيط ده علشان أقفلها اهو كده، قفلتها. بعدين هدخل في الغرزة بتاعتي عشان أقفل السطر. هقفل السطر
في الغرزة اللي انا قفلت فيها غرزة الكلاستر اهي كده. هدخل في الفراغ بتاع السلاسل دي وهعمل منزلقة بالشكل ده. هرتفع 3 سلسلة وهعمل في الفراغ ده 3 عواميد، 1 2 3. 3 سلاسل الارتفاع بعتبرهم عمود، و3 عواميد يبقى معايا 4. هعمل 3 سلسلة وهنزل في نفس الفراغ هعمل 4 عمود. ادي 1 العمود التاني، العمود التالت، العمود الرابع. هاخد لفة على الإبرة وهنقل على الفراغ اللي بعده، فراغ السلاسل. هعمل 4 عمود، 1 2 ادي التالت، الرابع. هعمل 3 سلسلة، هنزل في نفس الفراغ هعمل 4 عمود، 3 4. يبقى انا في كل فراغ من فراغ السلاسل، بشتغل في فراغات السلاسل ال9 دول هعمل 4 عمود، 3 سلسلة، 4 عمود في كل فراغ. هكمل السطر على كده ونرجع نشوف السطر التالت هنعمل فيه ايه. خلصت السطر التاني هقفله بمنزلقة في تالت سلسلة ارتفاع اهو، وهعمل واحدة منزلقة كمان في العمود اللي بعده. هنقل كده للعمود اللي بعده بمنزلقة، وبعدين هرتفع للسطر التالت 1 2 3 ب3 سلاسل. هعمل عمود فوق العمود ده كده، اتبقالي عمودين. هعمل فوق كل عمود عمود، ادي 1 وادي التاني. الفراغ ده هعمل فيه 2 عمود، كده انا عندي 3 سلاسل ارتفاع بعتبرهم عمود، وبعدين عملت عمودين فوق العمودين دول، وبعد كده عملت عمودين في الفراغ، كده عندي 5 عواميد. هعمل 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. هنزل في نفس الفراغ هعمل 2 عمود، 1 2. هنا اشتغلت 3 عواميد، يعتبر 3 عواميد فوق ال3 عواميد، فبرضو الناحية التانية هشتغل 3 عواميد فوق ال3 عواميد دول. ادي 1 وادي التاني وادي التالت. يبقى انا عندي هنا 5 عواميد وهنا 5 عواميد، 3 فوق ال3 و2 في الفراغ، 2 في الفراغ و3 فوق ال3. هسيب العمود ده مش هشتغل فيه، ومش هشتغل في العمود ده كمان، يعني عمود من الوحدة دول، من الوحدة دي، وعمود من الوحدة دي. هسيب ده وهسيب ده، وهنزل في اللي بعده هشتغل برضو. هيبقى عندي 3 عواميد هنا اهو، هشتغل فوق كل عمود عمود. هسيب العمود ده وهشتغل هنا 1 2 3. هو ده اللي همشي عليه في السطر التالت. هاخد لفة على الإبرة، هنزل هنا هعمل عمود، وبعدين عمود كمان، وفوق العمود التالت عمود، وهاجي في الفراغ هعمل عمودين. انا كده عندي 5 عواميد. هعمل 5 سلاسل، 2 3 4 5. هشتغل عمودين في الفراغ
اهو 1 2. 3 عواميد دول برضو هشتغل فوق كل عمود عمود. هنا 5 عواميد وهنا 5 عواميد. برضو هسيب العمود ده مش هشتغل فوقيه، والعمود ده اخر عمود في الوحدة دي واول عمود في الوحدة دي ما بشتغلش فيه. هسيب العمود ده والعمود ده وهنزل هنا، هعمل فوق ال3 عواميد دول كل عمود فوقيه عمود. هقابل الفراغ هعمل فيه عمودين، 5 سلسلة، 4 5. هنزل في نفس الفراغ هعمل عمودين، ادي 1 ادي التاني، وبعدين هشتغل فوق كل عمود من ال3 عمود، ادي التاني وادي التالت. هسيب العمود ده والعمود ده واشتغل في ال3 دول، واكمل على نفس المنوال ده لحد اخر السطر. خلصت السطر التالت هقفله بمنزلقة في تالت سلسلة ارتفاع اهو، وهنقل على الغرزة اللي بعدها بمنزلقة برضو بالشكل ده. هرتفع في السطر الرابع هرتفع 3 سلسلة، هعتبرهم عمود اول، وبعد كده هيتبقى لي 3 عواميد، هشتغل فوق كل عمود عمود، اهو يعتبر كده معايا 4 عواميد، وهعمل في الفراغ عمودين، 1 2. يبقى انا زدت عن السطر اللي قبليه، كنت بعمل 2 4 5، هنا بعمل 6 عواميد. هعمل 5 سلسلة، 2 2 3 4 5، وهاجي في الفراغ هشتغل 2 عمود، هشتغل فوق ال4 عواميد دول كل عمود فوقيه عمود. انا كنت بشتغل في السطر اللي قبله 3 عواميد، هنا هشتغل 4 2 3 4، وبرضو هسيب العمود الاخير في الوحدة دي، وهسيب اول عمود في الوحدة دي، يعني هشتغل من تاني عمود، يعني ال4 عواميد دول كل عمود فوقيه عمود. هسيب العمود الاخير والعمود الاول، وهشتغل في ال4 عواميد دول كل عمود فوقيه عمود، 1 2 3 4، وهعمل 2 في الفراغ، يبقى كده معايا 6 عواميد بالشكل ده. هعمل 5 سلسلة، 3 4 5، هشتغل في الفراغ 2 عمودين، وهشتغل فوق ال4 دول كل عمود فوقيه عمود. هسيب العمود ده والعمود ده، هشتغل من التاني على طول، واكرر فوق ال4 عمود كل عمود فوقيه عمود، وبعدين في الفراغ عمودين، هعمل 5 سلسلة وارجع في الفراغ تاني اعمل عمودين واشتغل فوق ال4 عواميد دول كل عمود فوقيه عمود. اسيب العمود الاخير هنا والعمود الاولاني هنا، واشتغل من التاني على طول 4 عواميد. هكمل بالطريقة دي لحد اخر السطر.
نشوف بعد كده هنقفل السطر ازاي ونبتدي السطر الخامس ان شاء الله. خلصت السطر الرابع اهو. كل ما نكبر في المفرش هيفرد معانا، يعني ما تقلقوش من الورورة اللي بتبقى موجودة في الاول. هنقفل السطر الرابع بمنزلقة زي السطرين اللي قبل كده اهو، في تالت سلسلة ارتفاع، وهنقل على الغرزة اللي بعدها بمنزلقة بالشكل ده. هرتفع برضو 3 سلسلة وهعتبرها اول عمود. هيتبقى هنا عندي 1 2 3 4 4 عواميد. هشتغل زي السطرين اللي قبل كده، فوق كل عمود عمود. أول 3 سلاسل ارتفاع بنعتبرهم عمود، وادي 4 يبقوا 5. وهشتغل في الفراغ 2. يبقى أنا عندي قبل السلاسل هيبقى عندي 7 عواميد في السطر الخامس. هعمل 5 سلسلة 3 4 5. هعمل في الفراغ 2 عمود، وهشتغل في ال5 عواميد دول. هنا في 6 عواميد، هشتغل في 5 بس، فوق كل عمود عمود. أربعة 5. هنا برضو عندي 6 عواميد، 2 4 6. ما بشتغلش في الأولاني، بشتغل في التاني على طول اهو. وهو ده النظام اللي همشي عليه لحد آخر السطر. هعمل فوق كل عمود عمود، ادي 5 عواميد، وفي الفراغ عمودين. يبقى الناحية دي قبل السلاسل بيبقى عندي 7 عواميد، 5 سلاسل. هاجي برضو هنا هعمل عمودين في الفراغ، و5 عواميد فوق ال5 عواميد دول. 2 3 4 5. افوت ده وده وادخل على التاني على طول، واكمل بالشكل ده لحد اخر السطر. خلصت السطر الخامس. هقفل بمنزلقة في تالت سلسلة ارتفاع. بالشكل ده. هعمل برضو نفس اللي عملته في السطور اللي قبل كده. هنقل على الغرزة اللي بعديها بمنزلقة، وهرتفع 3 سلسلة، وهشتغل في العواميد دي 1 2 3 4 5. 5 عواميد اهو، هشتغل فيهم فوق كل عمود عمود. كده معايا هعتبر ال3 سلاسل ارتفاع عمود، وادي 5 يبقوا 6. هاجي في الفراغ هنا هعمل 2 عمودين، يبقى انا معايا 8 عواميد قبل السلاسل. هعمل 5 سلسلة 3 4 5. هاجي هنا في الفراغ هعمل 2 سلسلة. هشتغل دول 7 عواميد، هشتغل في 6 بس،
فوق كل عمود عمود. بس السطر ده فيه اختلاف هقول لكم عليه دلوقتي. احنا كده كل سطر بنزيد غرزة او عمود. كده 2 4 5 ادي السادس. كده يبقى معايا 8 عواميد. هنا هشتغل، انا كنت في السطور اللي قبل كده بنقل على طول على العمود ده وهشتغل، لا هنا هعمل 3 سلاسل قبل ما انقل على العمود التاني. برضو هشتغل فوق ال6 عواميد، كل عمود فوقيه عمود. وفي الفراغ هعمل عمودين، وبعدين 5 سلاسل في نفس الفراغ عمودين. ال6 عواميد دول فوق كل عمود عمود. 2 3 4 5 6. هسيب طبعا العمود ده اللي هو الاخير والعمود الاولاني هنا، بس هعمل 3 سلسلة وانقل على العمود التاني على طول اشتغل. هكمل بالشكل ده لنهاية السطر. الاختلاف الوحيد بين السطور اللي قبل كده كنا بنزود في كل سطر عمود، هنا عملنا 3 سلاسل بين الوحدة دي والوحدة دي. كمل كده ونشوف هننهي السطر الخامس ازاي ان شاء الله. خلصت السطر السادس، عشان انا كنت بقول الخامس، ده السطر السادس بخلصه. هنهيه نهاية مش زي دي في منزلقة، لا هعمل واحدة سلسلة وبعدين هاخد لفة على الإبرة، وهاجي في تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع هشتغل نص عمود بالمنظر ده او بالشكل ده. تاني هننهي السطر السادس بالشكل ده، واحدة سلسلة، هاخد لفة على الإبرة وهاجي في تالت سلسلة ارتفاع هعمل غرزة نص عمود اللي هي كده. هرتفع 3 سلسلة دول كأنهم أول عمود، وبعدين هعمل 5 سلسلة 2 3 4 5. هاخد لفة على الإبرة وهنزل تحت العمود النص عمود، هعمل عمود بالشكل ده. يعني دول 8 سلسلة، 3 ارتفاع والخمسة كأنهم بين العمود ده والعمود ده. هعمل 3 سلسلة، هاخد لفة على الإبرة، هسيب ال3 سلاسل الارتفاع دول كأنهم عمود، هسيب العمود الأول والتاني والتالت وهنزل في الرابع هعمل عمود. هشتغل فوق العواميد دي كل عمود فوقيه عمود. 3 4 5 5 عواميد. هشتغل في الفراغ 2 عمود. هعمل 5 سلاسل 2 3 4 5. هشتغل في الفراغ 2 عمود. هنا اشتغلت فوق رابع عمود على طول، ال5 عواميد اللي موجودين كل عمود فوقيه عمود، وجيت في الفراغ عملت 2 عمود، يبقى معايا 7 عواميد. عملت ال5 سلسلة وعملت في الفراغ ادي عمودين.
هشتغل برضو فوق 5 عواميد، كل عمود فوقيه عمود، 2 3 4 5 بالشكل ده. هعمل 3 سلسلة، وهاجي في الفراغ بتاع ال3 سلاسل دول هعمل عمود، 5 سلاسل، 2 3 4 5 عمود في نفس الفراغ بالشكل ده، 3 سلاسل، وهنزل في رابع عمود على طول. ادي 1 2 3، ادي الرابع، هنزل اعمل عمود واكمل فوق ال4 دول كل عمود فوقيه عمود. هو ده النظام اللي همشي عليه طول السطر. ادي ال5 عواميد، كل عمود فوقيه عمود وعمودين في الفراغ، يبقى معايا 7 عواميد قبل السلاسل. هعمل 5 سلسلة، 3 4 5، هنزل اعمل 2 عمود، فوق ال5 عواميد دول كل عمود فوقيه عمود، 2 4 3 4 5، يبقى انا معايا هنا 2 4 6 7. هعمل 3 سلسلة، هروح للفراغ ده على طول اعمل فيه عمود، 5 سلسلة، 2 4 5 عمود، عمود في نفس الفراغ. بعدين هعمل 3 سلسلة وانزل في رابع عمود على طول، واكرر لحد اخر السطر بالشكل ده. هكمل السطر ونشوف هنقفل السطر السابع ازاي. وصلت لنهاية السطر السابع، هنقفله مع بعض. هنقفله هنا طبعا عملنا ال3 سلاسل ارتفاع و5 سلسلة اللي هي هنا عمود و5 سلسلة وعمود دول، فانا هنهي ب3 سلسلة علشان تبقى كل الوحدات شبه بعض. 1 2 3، هيجي في تالت سلسلة ارتفاع وهقفل بمنزلقة بالشكل ده. هدخل جوه السلسلة بمنزلقة، هرتفع 3 سلسلة وهعمل 6 عمود. ادي 2 3 4 5 6، يبقى انا عملت جوه فراغ ال5 سلاسل، ال3 سلاسل ارتفاع دول كأنهم اول عمود، وعملت 6 يبقوا 7 عواميد. هعمل 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وهروح على اخر 3 عواميد هشتغل فيهم. 3 عواميد اللي في الاخر اللي قبل السلاسل اهو، وهعمل عمودين في النص في الفراغ السلاسل، يبقى انا اشتغلت 5 عواميد. 3 الاخرانيين دول كل عمود فوقيه عمود، وبعدين عمودين في الفراغ. هعمل 5 سلاسل، 4 5، هنزل في الفراغ برضو هعمل 2 عمود، وهعمل فوق ال3 عواميد دول كل عمود فوقيه عمود،
يبقى انا عندي قبل السلاسل 5 عواميد وبعد السلاسل 5 عواميد. هعمل 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. هروح للفراغ ال5 سلاسل دول على طول هشتغل فيهم 7 عواميد، وهو ده النظام اللي همشي عليه طول السطر. 4 5 6 7. هعمل 5 سلاسل، 2 3 4 5، واروح لاخر 3 عواميد اهو. 1 2 3. هعمل في الفراغ عمودين، هعمل 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هاجي في الفراغ هعمل 2 عمود في ال3 عواميد دول، كل عمود فوقيه عمود. خمس سلاسل، 2 3 4 5. هاجي في فراغ ال5 سلاسل دول وهعمل 7 عواميد واكرر طول السطر. خلصت السطر الثامن، هنقفله مع بعض ب5 سلسلة، 1 2 3 4 5. نقفل في ثالث سلسلة ارتفاع بمنزلقة بالشكل ده. هرتفع 3 سلسلة، وبعدين هعمل 1 سلسلة كمان. هعمل فوق العمود ده عمود، فوق تاني عمود، عمود، وهعمل 1 سلسلة فوق العمود اللي بعده عمود. يعني ال7 عواميد دول فوق كل عمود عمود، وبين كل عمود وعمود سلسلة اهو. عمود فوق العمود، سلسلة، عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، عمود. هعمل 5 سلاسل، 2 3 4 5. هاجي على طول في فراغ ال5 سلاسل دول هشتغل عمودين، خمس سلاسل، 3 4 5، عمودين، خمس سلاسل، 3 4 5. هروح لل7 عواميد دول هشتغل فوق كل عمود عمود وبعديه سلسلة، عمود سلسلة. فوق العمود الأول عمود، بعدين سلسلة. فوق العمود التاني عمود، سلسلة. فوق العمود التالت عمود، سلسلة. العمود الرابع سلسلة. العمود الخامس سلسلة. العمود السادس سلسلة. العمود السابع بالشكل ده. اشتغل 5 سلسلة، 4 5. هروح للفراغ ده هشتغل على طول فيه 2 عمود، 5 سلسلة، 3 4 5، 2 عمود، 5 سلسلة، 3 4 5. هوصل لل7 عواميد دول هشتغل زي ما عملت، اكمل السطر بالشكل ده، ونرجع نشوف هنقفل السطر التاسع ازاي،
ونبتدي العاشر ان شاء الله. خلصت السطر التاسع، اخره 5 سلسلة، هقفل بمنزلقة في تالت سلسلة ارتفاع اهو، هرتفع 3 سلسلة، هنزل في الفراغ السلسلة اللي بين كل عمود وعمود، هعمل عمود، هعمل غرزة كلاستر ثلاثية. طبعا 3 سلاسل الاولانيين بيعتبروا عمود، وادي العمود التاني واسيب لفة منه على الابرة، العمود التالت اعمل اللي هو تاني عمود يعني دلوقتي عشان ده اول السطر، واسيب لفة على الابرة وبعدين اقفلهم مع بعض. هعمل 3 سلسلة، 1 2 3، هنقل على الفراغ السلسلة اللي بين العمودين، هعمل 3 عواميد واسيب من كل عمود لفة على الابرة اهو، واقفلهم مع بعض كده غرزة كلاستر ثلاثية. 3 سلاسل، هعمل غرزة كمان في بين كل عمودين في الفراغ السلسلة اهو، تالت، واقفلهم مع بعض. 3 سلاسل، هنزل في الفراغ اللي بعده، اعمل غرزة كلاستر اهو، 3 سلاسل، انزل في اللي بعده في الفراغ اللي بعده، فراغ السلسلة كان فيه بين كل عمود وعمود سلسلة السطر اللي قبل. 3 سلاسل، انزل في الفراغ اللي بعده، هعمل 3 عواميد واسيب من كل عمود لفة على الابرة، بقى عندي 6 غرز كلاستر، 1 2 3 4 5 6. هعمل 7 سلاسل، 2 3 4 5 6 7، هروح للفراغ ده وهعمل عمود، 5 سلسلة، 3 4 5، عمود تاني في نفس الفراغ، بعدين هعمل 7. ده بقى النظام اللي همشي عليه طول السطر، 7 2 3 4 5 6 7. هروح للمروحة دي في كل فراغ بين العمودين هعمل غرزة كلاستر ثلاثية، اللي هي عمود واسيب لفة على الإبرة، عمود واسيب لفة على الإبرة، عمود واسيب لفة على الإبرة، وبعدين أقفلهم مرة واحدة. أعمل 3 سلسلة، الفراغ اللي بعده اهو، 3 سلاسل، اقفلهم مع بعض، 3 سلاسل، غرزة كلاستر، ثلاث سلاسل، غرزة كلاستر في الفراغ. كده بقى عندي 6 غرز كلاستر، 1 2 3 4 5 6. اعمل 7 سلاسل، 2 3 4 5 6 7، واروح للفراغ ده هعمل عمود، 5 سلاسل، 3 4 5 عمود، و7 سلسلة، 3 4 5 6 7، واكمل في المروحة دي كده
بين كل عمودين هعمل غرزة كلاستر و3 سلاسل بالشكل ده لحد اخر السطر. خلصت السطر العاشر، اخره 7 سلسلة، هقفل بمنزلقة في تالت سلسلة ارتفاع. لا، في الغرزة اللي احنا بنقفل فيها الكلاستر اهي كده. بعدين هنقل للفراغ تاني 7 سلسلة اخر السطر العاشر، هقفل بمنزلقة في الغرزة اللي بنقفل فيها غرزة الكلاستر اهي. هنقل للفراغ ده بمنزلقة، هرتفع 3 سلسلة، ده السطر ال11، وهعمل برضو غرزة كلاستر اهي، عمودين، كل عمود هسيب منه لفة على الإبرة واقفلهم مع بعض 3 سلسلة. هروح للفراغ ده هعمل فيه غرزة كلاستر 3 عواميد، كل عمود هسيب منه لفة على الإبرة اهو، وبعدين اقفلهم مع بعض 3 سلاسل. الفراغ اللي بعده نكرر فيه 3 عواميد، كل عمود اسيب منه لفة على الإبرة 3 سلاسل، غرزة كلاستر في الفراغ اهو، 3 سلاسل، غرزة كلاستر تلاتة، قفلتهم مع بعض. بعدين هعمل 5 سلسلة 3 4 5، هروح للفراغ اللي بين العمودين دول هعمل فيهم 7 عمود، 1 2 3 4 5 6 7. هعمل 5 سلاسل 3 4 5، وهروح للفراغ الأولاني هعمل غرزة كلاستر، وهكرر نفس اللي أنا عملته 3 سلاسل، بعدين غرزة كلاستر في الفراغ، 3 سلاسل غرزة كلاستر في الفراغ، 3 سلاسل وغرزة كلاستر، 3 سلاسل وغرزة كلاستر، بعدين 5 سلاسل، وهاجي في فراغ اللي بين العمودين ده هعمل فيه 7 عمود، واكرر 5 سلاسل كلاستر، 3 سلاسل كلاستر، 3 سلاسل كلاستر، 3 سلاسل بالشكل ده لحد اخر السطر ال11. خلصت السطر ال11، ندخل على السطر ال12. هقفل ال11 بمنزلقة، هنقل طبعا اخره 5 سلسلة، هقفله في الغرزة اللي بنقفل فيها غرزة الكلاستر، هنقل على السلاسل اللي بعدها للفراغ بمنزلقة، هرتفع 3 سلسلة وهعمل برضو غرزة كلاستر اهي، عملت عمودين، 3 سلاسل، هعمل غرزة كلاستر تانية في الفراغ، 3 سلاسل، غرزة كلاستر في الفراغ، 3 سلاسل وغرزة كلاستر في الفراغ بالشكل ده. هعمل 3 سلسلة، هروح لل7
عواميد دول هعمل فوق كل عمود عمود، وبعدين 2 سلسلة، عمود فوق العمود وبعدين 2 سلسلة، 2 سلسلة، عمود فوق العمود، 2 سلسلة، عمود فوق العمود، 2 سلسلة، وعمود فوق العمود بالشكل ده. هعمل 3 سلسلة واروح للفراغات دي، فراغ بين الكلاستر ده والكلاستر ده، هعمل غرزة كلاستر. هكمل بالشكل ده طول السطر، 3 سلاسل غرزة كلاستر في الفراغ، 3 سلاسل غرزة كلاستر، 3 سلاسل غرزة كلاستر، وبعدين 3 سلاسل، وفوق ال7 عواميد دول كل عمود فوقيه عمود، وبعدين 2 سلسلة، عمود و2 سلسلة بالشكل ده. كمل السطر ونرجع نشوف هنقفل السطر ال12 ازاي، ونبتدي ال13 ان شاء الله. وصلت لاخر السطر ال12، اخره 3 سلسلة، هقفلها بمنزلقة في الغرزة اللي بنقفل فيها غرزة الكلاستر، هنقل على الفراغ وهرتفع 3 سلسلة، ده السطر ال13. هعمل عمود واسيب منه لفة على الابرة، هعمل عمود كمان واسيب منه لفة على الابرة، واقفلهم مع بعض 3 سلسلة. هنزل في الفراغ ده، هعمل غرزة كلاستر ثلاثية، 3 عواميد، كل عمود هسيب منه لفة على الابرة، وبعدين اقفلهم مع بعض. تاني التالت 3 سلسلة، اروح للفراغ اللي بعده اعمل غرزة كلاستر اهو. بقى معايا في السطر ده 3 غرزة كلاستر بس. هنقل على طول على اول عمود، هعمل فيه عمود، مفيش سلاسل بقى بين الكلاستر وبين العمود، وبعدين هعمل 2 سلسلة، هنزل في فراغ السلاسل ده هعمل عمود، وبعدين 2 سلسلة، فوق العمود ده هعمل عمود، 2 سلسلة، في الفراغ هعمل عمود، 2 سلسلة، فوق العمود عمود، 2 سلسلة. يعني العواميد دي بعمل فوق كل عمود عمود، وبعدين 2 سلسلة، وفي الفراغ بعمل عمود 2 سلسلة. في الفراغ هعمل عمود، 2 سلسلة، فوق العمود عمود، 2 سلسلة، في الفراغ عمود، 2 سلسلة، فوق العمود عمود، 2 سلسلة، في الفراغ عمود، 2 سلسلة، فوق العمود عمود، 2 سلسلة، في الفراغ ده عمود، 2 سلسلة، فوق العمود عمود. نعد العواميد بتاعتنا دلوقتي. معانا كام عمود؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 عمود. هنقل على طول على الفراغ اللي بين الكلاستر ديت، وهعمل غرزة كلاستر، تلاتة سلسلة، وهكرر. هعمل هنا في الفراغ ده
غرزة كلاستر، بعدين 3 سلسلة، غرزة كلاستر، بعدين 3 سلسلة، وبعدين انقل على طول على العواميد دي. فوق كل عمود عمود 2 سلسلة، في الفراغ عمود 2 سلسلة، فوق العمود عمود 2 سلسلة. اكرر كده واعد العواميد بتاعتي تبقى معايا 13 عمود. اكمل السطر ال13 بالشكل ده، ونرجع نشوف السطر ال14 ان شاء الله. خلصت السطر ال13، هقفله بمنزلقة زي السطور اللي قبل كده. هنقل على الفراغ اللي بعده، هطلع ب3 سلسلة، هعمل عمود واسيب لفة على الابرة، عمود كمان واسيب لفة على الابرة، اقفلهم مع بعض 3 سلاسل. هنقل على الفراغ اللي بعده، هعمل غرزة كلاستر ثلاثية اهو. هنقل على العمود اللي بعد كده على الفراغ اللي بين العمودين، هعمل عمود واسيب لفة على الابرة، عمود كمان واسيب لفة على الابرة، واقفلهم مع بعض، يعني غرزة كلاستر ثنائية. هعمل 3 سلسلة، وفي الفراغ هعمل غرزة كلاستر ثنائية. هكمل بالشكل ده. ثلاث سلاسل، في الفراغ هعمل غرزة كلاستر ثنائية، 3 سلاسل، عمودين واسيب من كل عمود لفة على الإبرة واقفلهم مع بعض، 3 سلاسل، غرزة كلاستر ثنائية، 3 سلاسل، في كل فراغ هعمل غرزة كلاستر ثنائية، بعدين 3 سلاسل، غرزة كلاستر ثنائية في الفراغ. لحد ما اخلص الغرز اللي عندي، 3 سلاسل، كده خلصت المروحة. اشوف كم عندي، كم غرزة كلاستر ثنائية. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هنقل على طول على الفراغ اللي بين الغرزتين دول كلاستر، وهعمل غرزة كلاستر ثلاثية، اقفلهم مع بعض، 3 سلاسل، انقل على الفراغ اللي بعده، غرزة كلاستر ثلاثية، وبعدين انقل على الفراغ اللي بين العمودين، هعمل غرزة كلاستر ثنائية، 3 سلاسل، الفراغ اللي بعده غرزة كلاستر ثنائية بالشكل ده لحد ما اخلص السطر كله. خلصت السطر ال14، هقفله بمنزلقة، هنقل على الفراغ اللي بين الكلاستر، هطلع 3 سلسلة، هعمل عمودين واسيب من كل عمود لفة على الإبرة، بعدين هعمل 3 سلسلة، هاجي فوق الغرزة دي هعمل عمود
بعدين 3 سلسلة، هنزل في الفراغ هعمل عمود، 3 سلسلة في الفراغ هعمل عمود، 3 سلسلة، يعني انا هاجي في كل فراغ هعمل عمود، 3 سلسلة في الفراغ عمود، 3 سلسلة في الفراغ عمود، 3 سلسلة. هكمل المروحة بالشكل ده، 3 سلسلة في الفراغ عمود، عملت في اخر فراغ عمود، وزي ما ابتديت المروحة بعمود فوق اول غرزة كلاستر، هنهي المروحة بعمود فوق اخر غرزة كلاستر في المروحة. هعمل 3 سلسلة، هو ده النظام اللي همشي عليه طول السطر. في الفراغ بين الكلاستر الثلاثية هعمل غرزة كلاستر ثلاثية، 3 سلسلة، بعدين هاجي فوق غرزة الكلاستر الثنائية اللي في اول المروحة هعمل عمود، وبعدين 3 سلسلة، وفي الفراغات كلها عواميد بين كل عمود وعمود 3 سلسلة، وهاجي فوق اخر غرزة كلاستر في المروحة هعمل عمود، يبقى معايا 13 عمود. وهاجي اعمل 3 سلسلة، وفي الفراغ بين الكلاستر الثلاثية دي ودي هعمل غرزة كلاستر ثلاثية، وبعدين 3 سلسلة، واكرر اللي عملته قبل كده لحد اخر السطر. خلصت السطر ال15 هقفله ب3 سلسلة، هقفل هنا بمنزلقة، هرتفع سلسلة، وهعمل في نفس المكان غرزة حشو. ده السطر ال16 اللي هو اخر سطر. هعمل 4 سلسلة، 3 4، هروح للفراغ اللي بين العمودين هعمل غرزة كلاستر ثلاثية، بعدين هعمل 3 سلسلة، وبعدين 3 سلسلة كمان، هقفل ال3 دول بمنزلقة عشان اعمل غرزة بيجو بالشكل ده. هعمل 3 سلسلة، واروح للفراغ اللي بعده وهعمل غرزة كلاستر كمان، غرزة كلاستر ثلاثية بالشكل ده. يعني انا بعمل 3 سلسلة او 9 سلسلة، 3 و3 بقفلهم بمنزلقة تبقى غرزة بيجو، وبعدين 3 كمان بين كل كلاستر والتانية هعمل كده 3 سلسلة، وبعدين 3 كمان، هقفل ال3 في اول واحدة من ال3 التانيين، يعني 3 سلسلة، وال3 سلاسل التانيين لما باجي بقفلها في اول سلسلة من 3 سلاسل، 1 2 3. هنزل في الفراغ اعمل غرزة كلاستر ثلاثية، 3 سلاسل، وبعدين بحط ايدي كده واعمل 3 سلاسل كمان،
ادي 1 2 3 بقفل في رقم 1 بمنزلقة، 3 سلاسل. هكرر كده لحد اخر المروحة عشان الفيديو طويل قوي، فهكمل المروحة كده بالشكل ده وبعدين نشوف هنعمل ايه. وصلت لاخر المروحة، خلصتها 3 كلاستر وبعدين 3 غرزة كلاستر ثلاثية وبعدين 3 سلسلة وبعدين غرزة بيكو وبعدين 3 سلسلة وانزل اعمل غرزة كلاستر في الفراغ. انا وصلت لاخر كلاستر، مش هعمل اللي انا عملته هنا، لا هعمل 4 سلسلة 3 4 وهنزل في غرزة الكلاستر الثلاثية بتاعت السطر اللي قبل وهعمل غرزة حشو، بعدين 4 سلسلة 3 4 وهبتدي اكرر اللي انا عملته في المروحة اللي قبليها، 3 عواميد، اسيب من كل عمود لفة واقفلهم مع بعض عشان تبقى غرزة كلاستر، واعمل 3 سلسلة وبعدين 3 سلسلة هقفلهم بمنزلقة، بعدين 3 سلسلة وانزل اعمل غرزة كلاستر تانية في الفراغ. هكمل السطر بالشكل ده لحد ما اقفله ونشوفه في الاخر هيبقى الشكل عامل ازاي. خلصت اخر سطر، هقفل ب4 سلسلة 1 2 3 4 وهاجي اقفل بمنزلقة في الغرزة اول سلسلة الارتفاع اللي انا ارتفعتها بالشكل ده كده. يبقى المفرش خلص معانا، هنضف الخيط ونشوف الشكل النهائي للمفرش.